اليوم الاخير في تركيا، بزاف ديال الاحاسيس داخلين ليا ما بين الشكر والراحة والحسرة الصغيرة اللي كتجي مع نهاية الرحلة. دابا وانا واقفة في هذا الكورنيش كنتفرج في الغروب كيسلم على البحر، هاد اللون ديال الشمس كيفاش كيتبدل من ذهبي لمائل البرتقالي، كيبان بحال لوحة، والبحر كيرد عليه السلام بموجة هادئة. شحال من نهار مشى بسرعة، ولكن كل لحظة فيه كانت مفعمة بالحياة. البحر اللي قدامي كنت كنمشي حداه وكنسمع غير صوت الموج وصوت العصافير من بعيد، والريحة ديال الملوحة ممزوجة بنسيم منعش. من هنا كنقدر نشوف الإضاءة ديال المنطقة كلها، المطاعم، كراسي ديال الشاطئ والبحر، الناس اللي مازالين كيتفرجوا، شي كيدوي، شي ساكت، شي كيتأمل، وانا كنصور لحظاتي، ولكن كنعيشها حتى الداخل ديالي. كيف ما كتشوفوا صورت لكم غروب الشمس. يا سلام يا سلام، شوفوا المنظر كي داير، وشوفوا الاضواء، وشوفوا الجمالية والنسيم والريحه الريحة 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 ديال البحر. يا سلام، كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق انني كنحمق على هذا الجو هذا وعلى هاد المناظر هادو. يا سلام، شوفوا هاد البانوراما شحال زوينة، واعرة بزاف بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا ما خليت صغيرة ما خليت كبيرة، كلشي صورته لكم. شوفوا الشميشه كي دايرة، يا سلام، شوفوا الانعكاس ديالها في البحر، ولا اروع ولا اروع. جو شاعري جدا ورائع جدا، يعني شي حاجة اللي ما كتعوضش صراحة. يا سلام، ملي كتعيش شي لحظات وكتكون سعيد فيها وكتكون فيها مرتاح وكتكون فيها يعني كتأمل. يا سلام، شوفوا الاجواء، شوفوا الكراسة فارغين ما كاين فيهم حتى شي واحد، قليل الناس اللي كاينين تما وقليل الناس اللي كيمشيو يتبحروا في العشية، ولكن اجواء ولا اروع. كنتاسف بطبيعة الحال لانني غادي نسافر وغادي نخلي هاد البلاصة الزوينة اللي ما سخيتش بها صراحة، ما سخيتش بها صراحة. وان شاء الله مرة اخرى نمشيو لمكان اخر ان شاء الله يا ربي. انا كنوريكم الاجواء كي دايرين، المنظر ديال هاد البانوراما الزوينة وهاد الكورنيش هذا الغزال. شوفوا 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 الجبال، شوفوا الجبال، يعني من كل فن طرف هاد البلاصة هادي، الخضوريه، الجبال، التلال، السهول، الهضاب، البحر، الفنادق، يعني كل شيء ولا اروع ولا اروع ولا اروع. يا سلام، شوفوا هذاك الدخان منين طالع، شوفوا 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 الزين، شوفوا الزين كي داير، شوفوا الزين والتباته كي داير. انا راه والله هادشي كيحمقني، الناس ما شاء الله كلها خارجه هاد البلاصة هادي. يا سلام، ما نعاودش ليكم. تمنظروا شوية معايا، تمنظروا تمنظروا، شوفوا شوفوا الزاز، شوفوا الشمس، شوفوا الشمس كي دايرة البلاصة ديالها، شوفوا الشمس. يا سلام يا سلام يا سلام، الله على راحة، الله الله على راحة، الله لا على راحة. ما بقى قلبي خمام، ما بقى قلبي خمام، هواه اليوم الصراحة وليدي الصراحة. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام على بلادي بالخياط. صورت لكم حتى المسبح بالضوء اللي كيعكس على الماء، وذلك اللحظات اللي دارت اللي دوزت فيه، اللعب، الضحك، السباحة، الضحكات عابرة، صداقات عابرة ولكن صادقة صراحة. في كل بلاصة مشيت ليها هنا كنت كنخلي قلبي يفرغ من الضغط، كنخلي روحي تتنفس بلا مواعيد، وكنت فايقه مع الغروب وقلت لا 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 مازال خاصني نخلي رجليا بالدوران. اخر دوره خاصني نتسارى شوية، نشم الروائح، نشم الالوان، نشرب اخر كاس شاي، نلمس التفاصيل ديالي. خرجت نسير في الشوارع، الانوار شاعله وكل المحلات كيشدك بحاجة، ريحه البقلاوه يا سلام سخونة، نكهة القهوة الغليظة، العطور الشرقية واقمشه مطروزه يا سلام، كانها خارجين من حكاية عثمانية. صراحة الناس كيضحكوا، كيتفاوضوا في الثمن، وشي عجوزه كتعرض عليك الطيب ديال دارها، الطياب ديال دارها، وشي تاجر كيقول لك نضل حتى لو ما شريتيش الذوق، ضروري الذوق، ضروري الذوق. شوفوا الاسواق ديالهم كي دايرين، يا سلام يا سلام. هذاك بو الكريش اللي كيقول دم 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 دربن دم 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 دربن دم دم دم، ياك هو هذا. داروه تمثال ما شاء الله هنايا كيف ما كتشوفوا. هذاك السيد اللي معروف مشهور في تطوان، كيف ما كتشوفوا ما شاء الله الاسواق ديالهم. يعني من هاد البلاصة هادي فيها الفنادق يعني بزاف، وهادوك الفنادق كاينين على جهة، وهذاك السوق ديالهم كاين على جهة اخرى. بحال قلتي كتهبط من لوطيل كتدخل نيشان لسميتو ديالهم. هنايا رجعنا للفندق كيف ما كتشوفوا، دوشت ارتاحيت. احنا غادي نمشيو نتعشاو، صراحة غنمشيو نتعشاو ونتفرجوا شوية في داكشي ديال الرقصات ديال سميتو. كيف ما كتشوفوا دابا الرقصات هنايا ديال البرازيل، هادو برازيليين تيرقصوا الرقص ديالهم كيف ما كتشوفوا. صراحة ما صورتش لكم العشاء وما صورتش لكم كيفاش تعشيت وداكشي، حيت بغيت ناخذ راحتي صراحة في الماكلة. ما كنبغيش نصور اصلا، ما تيعطينيش خاطري نصور لكم الماكلة ونصور لكم داكشي، كنصور لكم غير الفعاليات اللي كيدوزو وداكشي، باش اللي عنده شي خطه بغى يسافر شي بلاصة ولا يستافد ولا هذا ماشي مشكل. وتفرجوا معايا حتى نتوما بحال دابا ديتكم معايا، ولكن الماكلة صراحة ما كيقوليش خاطري نصورها لكم. شوفوا هاد الغزالات هادو كيشطحوا هنايا، اخ تقريبا بلا حوايج يا ربي السلامة. المهم كيف ما كتشوفوا دابا الشروق ديال الشمس، صبحنا عاوتاني والصباح رباح اللي غادي نوجدوا فيه روحنا ونوجدوا فيه روسنا باش غادي نمشيو نشدوا الطريق نمشيو لبولندا. يا ربي يا ربي. كيف ما كتشوفوا هذا البالكو هذا زوين بزاف. الشنطة ديالي ها هي وجدات، الشنطة ديالي هي وجدت كيف ما كتشوفوا، ديال راجلي الحويجات كلهم كنحاول نجمع باش ما ننسى حتى شي حاجة. نقلب تحت الناموسيه، نقلب البلاكارات، نقلب في الحمام، في البالكو، في الحبل، في كل شيء باش ما ننسى حتى شي حاجة. في البلاكارات هنايا وصلنا للطياره كيف ما كتشوفوا. ما صورتش لكم كاع البداية، ولكن ما علينا، صورت لكم الداخل ديال الطيارة كيف ما كتشوفوا. حنا دخلنا غادي نمشيو ونرجعوا لدارنا الزوينة اللي توحشناها حتى هي. صراحة سبحان الله العظيم، واخا هكا كعجبني المنظر وعجبتني الحالة وداكشي، واللي بغيت نمشي لداري عاوتاني فرحت انني غادي نمشي لداري اخيرا. اخيرا داري فيها الراحة النفسية والراحة ديال بصح. كيف ما كتشوفوا هنايا الطيارة بدات كتحرك وهي كتقلع شوية بشوية عاوتاني. غنبقاو نشوفوا الارض صغيرة غادا وكتصغر، غادا وكتصغر، غادا وكتصغر. يعني ملي كتشوف شوية ديال البلايص حتى كتبقى تشوف بزاف منهم. شوفوا سبحان الخالق سيدي ربي، سبحان الله العظيم. انا ملي كنطلع بحال هكا لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الجمالية ديال المناطق، المناظر ديال البلد تركيا ما شاء الله تبارك الرحمن. ماشي غير تركيا، في المغرب في اي بلاصة ملي كتطلع في الطيارة، ملي كتطلع الطيارة للسما كاع الفوق كتشوف كل شيء صغير سبحان الله العظيم. ما كتشوفش الناس كتشوفهم بحال سميتو، بحال الفريتيتات ديال سميتو ديال الكسكسو، تطلع حتى ما كيبانوش لك كاع. كيف ما كتشوفوا راه حنا طلعنا في الطيارة كطير كطير كطير. صورت لكم حتى هاد اللعيبة ديالها، هاد اللعيبة هذه ديالها. اللي ما تفرجش في الفيديوهات الاولين يهبط يتفرج فيهم، سميتو الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث الاجزاء كاملين. يعني راه 6 ديال الاجزاء، ربما 6 ولا 5 ديال الاجزاء صورت لكم الرحلات دي كاملين كاع اللي دوزتهم تما والفعاليات اللي درناهم. واخا ما صورت الحمام التركي. طبعا مشينا للحمام التركي وداكشي، ولكن ما صورتش لكم داكشي، ما صورت لكم صراحة داكشي فيه سميتو، ما صورتش صراحه، ما نقدرش نصور، ما عطيناش خاطري. هنايا تبارك الله وصلنا لبولندا الزوينة الخضراء، بالجو ديالها، بالجماليه ديالها، بالراحة ديالها، الراحة النفسيه. والله العظيم ما نكذبش عليكم، انا بولندا احسن ليا من فرنسا وحسن ليا من الطاليان. حتى الطاليان زوينة صراحه، ولكن كنفضل عليهم بولندا كاملين. صراحة زوينة بولندا، كتعجبني بزاف، غزاله. الناس ديالها الله يعمرها دار، كاع اللي كنتعرف عليهم صراحه، اللي كنتعرف عليهم كيتعرفوا عليا، الله يعمر ليهم الدار، غزاله. اللي ما زارش بولندا يجرب يسافر ليها، راه واعرة واعرة واعره، بصح نيت واعره، مزيانه بزاف. كيف ما كتشوفوا هنايا وصلنا ما شاء الله، الطيارة نزلات، وكيف ما كتشوفوا ضروري كتمشى بشوية باش كيفاش غادي، كيفاش كنقول، باش غادي توقف، باش غادي ننزلوا في حالنا وداك الشيء. يا سلام، حنا وصلنا، الركاب كاملين فرحانين حيت وصلنا بخير وعلى خير وبألف خير، ولله الحمد والشكر على النعمة ديالو. اللهم زدنا زد وبارك. والله كل واحد الله يرزقه بداك الشيء اللي تمنى يا ربي، والله يعطيكم صحيحتكم واللي تمنيتوها. شوفوا بعدا ما تنساونيش في abonner، ما تنساونيش في الاشتراك، الله يجزيكم بخير، وتنساوني في الاعجاب وشي تعليق يكون زوين زوين. شجعوني شجعوني باش نبقى نسافر ونحط لكم داك الشيء اللي صورته، نحطو لكم فيما مشيت نحط لكم. كيف ما كتشوفوا هذه راه الطيارة ديال تركيا، عاوتاني غادي نمشيو للاوتوبوس ديالنا. وهذه هنايا صافي وصلنا، خرجنا من المطار، غادي نهبطوا نمشيو لل train، ال train اللي غادي يدينا للدار. الحمد لله الطريق ما بعيداش، ما بيننا وبين الدار ما بعيداش، يعني ربع ساعة بالكثير، يعني ربع ساعة كاع لا دوزناها في الطوموبيل، تقريبا 10 دقائق وداك الشيء كندوزها في الطوموبيل. قريب بزاف المطار، دارنا قريبه للمطار. صوتي دام. وانا عاوتاني انا في ال train كنسلم عليكم، كنقول لكم كي داير، لاباس عليكم؟ شفتوا الطريق اللي كاينه ما بيننا وبين حنا وصلنا، الطريق اللي كانت بيننا وبين سميتو المطار ماشي بزاف، يعني غير شويه. حنا وصلنا تقريبا، قد وصلنا بخير وعلى خير ولله الحمد والشكر يا ربي. انا وراجلي العزيز الغالي، كيف ما كتشوفوا حنا غاديين للدار على رجلينا، من عاوتاني من ال train، كلشي قريب لينا صراحه، قريب لينا المطار، قريب لينا ال train، ال tramway. خلوكم راه عارفين التيكيتات لحتهم فسميتو، التيكيتات ديال الترام ديال ال train لحتهم في la poubelle. حنا غادي نمشيو نشدو l'ascenseur باش نزلو لتحت نمشيو في حالنا. شوفوا هنايا البلاصة هادي تقريبا دارنا قريبه هنايا، ها غادي نهبطو، غادي ندورو من هاد الجهة هادي جوج خطوات حنا في الدار. كيف ما كتشوفوا انا وراجلي العزيز دخلنا ومشينا l'ascenseur. دابا هنايا l'ascenseur ديال ال train، حيت السكة كاينه الفوق، ودايرين l'ascenseur اللي عنده شي تقل، دايرين الدروج ودايرين l'ascenseur اللي عنده شي تقل ولا شي حاجه. تخيلوا معايا ان هاد l'ascenseur على الهواء مباشره، يعني بحال درتي l'ascenseur في شي الشارع، ياك فهمتوا؟ هذا السكة وكاين فيه l'ascenseur كتهبط لتحت كيف ما كتشوف بحال هكا، يعني l'ascenseur ديال الشمس. ما شاء الله حنا خارجين نمشيو في حالنا. كيف ما كتشوف انا بقيت كنصور، انا عطلت راجلي صراحة بالتصوير غير باش نصور لكم وندير لكم اللقطات الزوينة واللحظات الواعره، ندون لكم يعني سميتو ونخلي الذكريات في التصوير. كنصور لكم، عذبتو عذبتو، ما عندوش مع التصوير نهائيا، ما عندوش مع التصوير وما عندوش مع هادشي ديال التيك توك وانستغرام وهادشي ما عندوش. هادي صحيبتي تلاقيت معاها كتسلم عليكم، هادي فنانة تشكيليه من الطراز الرفيع، صديقتي، وعندها ما شاء الله محل ديال الفنون التشكيليه و les cadres وداكشي كامل. كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا لدارنا، هي دارنا وصلنا ليها ما شاء الله. غادي نطلعوا في l'ascenseur حتى هو، واخا حنايا في الطبقة قريبه. يا سلام يا سلام، حنا وصلنا لدارنا يا خويا، راه فرحت فرحت اللي وصلنا لدارنا، حيت سبحان الله العظيم واخا تيكون عندك القنطه في الاول. كتبغي تسافر، ملي كتعجبك السفرية وكتبغي تمشي في حالك كيبقى فيك الحال، ولكن عاوتاني ملي كتفكر غتمشي لدارك راه تيعجبك الحال. كيف ما كتشوفوا الخبيز، جاب راجلي الخبيز وداك الشيء باش نقدروا ناكلوا شي حاجة، وشحال من حاجة كاينه في الفريغو. المهم هادشي هذا ما نهضروش عليه، الماكلة وداك الشيء كيف ما كتعرفوا ما نهضروش عليها. دخلت حيت قبل ما نمشي غطيت الطبلة ديالي ونشرت حويجات ملي بغيت نمشي، صبنت حويجات ونشرتهم درتهم في الصالون. كيف ما كتشوفوا الطبلة ديالي هكا. مشيت نطلع على الزريعات ديالي واش ماتوا واش مازالين حيين، واش مازالين حيين. الزريعات ديالي ضروري ضروري الغرس ديالنا هو الاول، يعني في اي حاجة الغرس، الغريسات. انا كنحماق على الغرس، انا قلت لكم كنحماق على الطبيعة. شفتوا الغرس ديالي كي داير، الوريدات ديالي، هذا الزعيطره، هذه الزعيطره، وهذه القهوة، وهذا الازير، وهذا النعناع ما عرفتش سميتو واش النعناع، وهذا النعناع العادي، وهادو الورود والزهور وداك الشيء. وكاين عندي مطيشه، وكاين عندي اخر، كاين عندي مطيشه، كاين عندي ورقة سيدنا موسى، زرعت القرعة، هذا النعناع واحد اخر، والقزبور. يعني بزاف ديال الحوايج غير في البالكو. عندي بالكو، انا عندي بالكو صغيور بزاف. هذه ورقة سيدنا موسى هذيك الكبيرة، ورقة سيدنا موسى، هذه مطيشه والقرعه والمعدنوس والقزبور وداك الشيء كامل، وعندي l'avocado، وعندي الورود ديالي وداك الشيء، ومازال كنشري هذا الشيء هذا. صراحة كيعجبوني هذا الشيء، كيعجبني هذا. المهم كنقول لكم تهلاو في راسكم وتحياتي لكم ان شاء الله، ولا الى فيديو قادم، مغامرة جديدة ان شاء الله بحول الله، والى اللقاء.